هبتدي أتكلم عن مكون آخر من مكونات الرابردين وهو الرابردين كلامب أو الريتينر. الحقيقة وظيفة الريتينر إن هو بيثبت الرابردين شيت على السنة اللي هي بسميها anchor tool. السنة اللي بحط عليها الريتينر بسميها الانكور tool. في هذه الحالة الريتينر اللي هو وظيفته التثبيت فقط لا غير بسميه passive retainer. لكن الحقيقة في retainers بيقوموا بوظيفة زيادة وهو إنهم بيساعدوني في ال retraction of gingival tissues. الريتينرز دول بسميهم active retainers أو gingival tissue retractors، وهنتكلم بالتفصيل لاحقا عن الأكتيف والباسيف retainers. خلونا الأول نتعرف على مكونات الريتينر. لو بصيت عندي هلاقي إن الريتينر بيتكون من 4 prongs، والحقيقة إن ال 4 prongs دول لامسين السنة في 4 نقط. الأربع نقط دول هي اللاين انجلز بتاعة السنة، باكو ديستال لاين انجلز، لينجو ديستال لاين انجلز، لينجو ميزيال اند باكو ميزيال لاين انجل. الحقيقة لما المنظر ده أو إن البرونجز تبقى نفس السنة في الأربع نقط دول بيديني stability وبيمنع الروكينج بتاع الكلام، فيبقى الكلام ستيبل على السنة، ما فيش فيه روكينج. لو في روكينج في الكلام أو إن هو بيطلع فهتلاقي ممكن يحصل عندك ليكج أو ممكن تفقد الايسوليشن تماما. فأنا عندي 4 prongs، عندي 2 jaws، والتو جوز متصلين مع بعض ببو، وانا بحب اسميه ديستال بو عشان يترسخ في ذهنك كده من الاول ان البو ده بيبقى ناحيه الديستال، فما يبقاش عندك مشكله في البوزيشننج بتاع الكلامب زي ما هنتكلم بعد كده عن الرابردين ابلكيشن. الحقيقه في كلامب بلاقي فيه حاجه اسمها anterior wing وسنترال وينج، وساعتها بسميه وينج كلامب. كلامب زي ده بسميه wingless clamp، كلامب زي ده بسميه wing clamp لان في anterior wing وفي central wing. الحقيقه كمان لو بصيت على الكلامب ده هلاقي فيه peaks او serration في الجوز بتاعته، وهنتكلم لاحقا عن ايه امتى استخدم wingless clamp، امتى استخدم wing clamp، امتى استخدم clamp في serrations، ميزه وعيب كل حاجه من الحاجات. كتير مننا يبدأ يتساءل بقى، طب أنا أستخدم أنهي كلام في أنهي سن؟ يبدأ يقول طب أنا أستخدم كلام 12A ولا W8A ولا 139 ولا أعمل إيه؟ وتبدأ تحفظ وتنسى وتاكل وتنسى وتشرب وتنسى. الحقيقة أنا يعني مش جاي أقول لك أنت تستخدم أنهي كلام وأحفظك أرقام تستخدم الكلام الفلاني في السيتويشن الفلاني. أنا يعني أنت ممكن لو لقيت أي كلام مثلا رحت دخلت عليه لقيت كلام مكتوب عليه W8 W8A، فانت ممكن بقى يعني تسال جوجل، يعني هو جوجل هو W8A دوت انا بستخدمه في ايه؟ هيقول لك ان W8A استخدامه كذا وكذا وكذا. فانت مش محتاج تحفظ معلومات كتير على قد ما انت محتاج تفهم امتى تستخدم الكلام في انهي سيتويشن. من المعلومه اللي قلناها ان الكلام لازم يبقى لامس السنه في 4 نقط، والنقط دي هي اللاين انجلز بتاعه السنه، هتلاقي ان ده الكوريكت سيتويشن، وان ده كلامب too small على اني استخدمه في السنه دي، وان ده كلامب too large على اني استخدمه في السنه دي. يبقى عندك كده تمام. لو عندك anterior tooth، الانتيريور tooth غالبا الكلامب اللي بيسموها double boot clamp، وهتلاقي ان الجوز بتاعته صغيره لان الويدث بتاع الانتيريور tooth بيبقى صغير، فهتلاقيه لامس في اللاين انجلز بتاعه السنه بمنتهى السهوله. بالنسبة للبريمولرز، في اللور بريمولرز بستخدم small flat jawed clamps، بيبقى الكلامب الجوز بتاعته صغيرة ونيرلي تقريبا فلات. ليه؟ لأن اللور بريمولرز بتبقى غالبا الويدث بتاعها صغير، فغالبا الكلام ده هيفت ان هو يحقق الشرط اللي قلنا عليه ان البرونكس بتاعت الجو لامسه السنه في ال4 نقط اللي قلنا عليهم. في الأبر بريمولرز بستخدم كلامب. هذا الكلامب يعني بيكون في الجوز بسميه كيرفد جوز كلامب أو بسميه فيستوند جو. فيستوند جو بمعنى إن هو واخد كيرف أكتر عشان يحقق برضه نفس الشرط اللي قلنا عليه. بالنسبة للمانديبولار مولرز بستخدم فلات جوز كلامب زي كلامب نمبر 7.
في الماكسيلري مولر بستخدم clamped with curved jaws أو stoned jaws زي ما قلنا، لأن الماكسيلري مولرز بيبقى الويدث بتاعها أكتر، وأنا محتاج أحقق الشرط إن الكلامب يبقى لامس السنة في الأربع نقط اللي إحنا قلنا عليهم. الحقيقة يعني عمر ما كان الحياة بالسهولة دي، وعمر ما كان الطب بالسهولة دي، لأنك هتقابل في clinical situations هتجد إنك أنت في حالة زي كده أنت هتشتغل على الديستال سيرفيس. بعد ما تشيل الريستوريشن دي هتشتغل على الديستال سيرفيس بتاع السنة اللي جنب الانكر 2. كمان أنت لسه برضه مش عارف هل هنا في الناحية الميزيال بتاعت الانكر 2 هنضطر يعني هتشتغل في الناحية دي هتفتح كلاس 2 ولا مش هتفتح. في الحالة دي لو أنت محتاج تحط ويدج مثلا زي ما محطوط في الصورة هنا، في حالة إن أنت عامل بري ويدجنج، لو الكلامب ليه وينج هيمنع إنك تستخدم الويدج. لو أنت بعد كده في كلاس 2 ده هتستخدم ماتريكس رينج، هتلاقي إن برضه الانتيريور وينج بتاع الكلامب بيمنعك إن أنت تستخدم الويدج، تستخدم الماتريكس، تستخدم الرينج بتاعتك. في هذه الحالة أنت بتلجأ للوينجلس كلامبس زي ما أنت شايف هنا. بدأ يشيل الإلستريشن، بدأ حط البوست، حط دايموند ويدج. طبعا لو كان في انتير وينج هنا كان هيعوق دخول الدايموند ويدج. بدأ حشى السنة، طبعا هنا ما حطش رينج لأن كده كده السنة هنعمل لها بريباريشن للكراون، فأنت مش محتاج سيباريشن، مش محتاج كونتاكت كويس إنك كده كده هتحط كراون. لكن هنا أنا الوينجلس كلامب نفعني جدا في ان انا استخدمته على الانكر توث عشان انا شغال على الديستال سيرفيس بتاع السنه اللي جنب الانكر توث. فعندك هتلاقي وينجلس ريتينرز اشهرهم 26 بتاع كي اس كي و W8A. طبعا W8A قلنا ال W بيشير ان هو وينجلس، والاي بيشير كمان ان هو اكتف. لو انت محتاج تيشو جينجفال تيشو ريتراكشن فال W8A هيكون جميل. في عندك ال 138 وال 139. يبقى الوينجد ريتينر اللي هو بيبقى ليه anterior weak central wings. طيب يعني انا يعني هو ليه في وينجد ريتينر؟ الحقيقه الوينجد ريتينر بتساعدني في حاله ان انا لو هحط الكلامب مع الشيت مره واحده، الوينجز زي ما انا شايف هنا بتساعدني انها بتثبت الشيت، فبعرف احط الشيت والكلامب مره واحده. لكن قلنا الديس ادفانتج بتاع الوينجد ريتينر ان الوينجز دي ممكن تعوق ان انا احط الماتريكس او احط الرينج بتاعتي او احط الويدجز. عشان كده في اوبريتورز كتير بيفضلوا يستخدموا الوينجلس ريتينرز. لو انت عندك وينجد ريتينر في ناس بتشيل الانتير وينج باستخدام هاند بيس وستون، لان عشان يعني تقدر تستخدمه في الحالات اللي بشتغل فيها زي ما قلنا على الديستال سيرفيس بتاع السنه اللي جنب الانكر توث، او شغل على الميزيال سيرفيس بتاع الانكر توث نفسها. حالة تانية من الحالات الصعبة اللي بتقابلك إن السنة تكون badly distracted أو not fully erupted. في هذه الحالة لما بتحط كلامب عادي بتلاقي إن الكلامب بينط من السنة أو بيحصل فيه rocking. في هذه الحالة أنا محتاج أستخدم زي ما قلنا الأكتف كلامبس. ميزة الأكتف كلامبس إن الجو بتاعها لو بصيت عليها من جنب هلاقي إن الجو نازل جنجري، فبتنزل من تحت بتمسك السنة من تحت، فبتبقى more stable عن لو استخدمت passive retainer اللي الجوز بتاعته nearly flat، مش هتلاقيه ماسك كويس في السنة badly distracted أو في السنة not fully erupted. من أمثلة ال active retainers W8A، وزي ما قلنا الحرف A بيشير إن هذا الكلام active زي ما قلنا 138 و 139. في 12A وفي 13A. طبعا A اللي هو active claim دول بستخدمهم في ال lower molars، ده بستخدمه في ال left lower molars لأن الجزء العريض ده بيتحط buccally والجزء ده بيتحط lingually، وزي ما قلنا ده distal bow، فلو بصيت لي ده بستخدمه في ال left side، وعكسه ال 12A بستخدمه في ال right side. في حالة برضو من الحالات بتلاقي كلاس 5 زي كده، قلنا كلاس 5 restoration و approaching the gingival tissues.
في هذه الحالة أنت محتاج تعمل ريتراكشن للجنجفال تيشوز. زي ما قلنا بيساعدك إنك تستخدم heavy dam sheet material. كمان زي ما قلنا هنستخدم حاجة اسمها السيرفايكال ريتينرز أو الجنجفال تيشو ريتراكتورز. في الحالة دي نفس الحالة كلاس 5 restoration approaching the gingiva استخدمت الريتينر يتميز بأن ليه خاصية الجنجفال تيشو ريتراكشن. الحقيقة من أشهر الكلامز المشهورة بأنها بتعمل تيشو ريتراكشن أو جنجفال تيشو هي برينكر كليمز. يمكن الشهير منهم ال P4 اللي بنستخدمه في الانتيريورز وفي الكراينز، في P1 لللور مولرز، P2 للأبر ليفت مولرز لأن الجزء العريض ده بيبقى باكالي، الجزء الصغير بيبقى أو الجو الصغير بيبقى لينجولي، وزي ما قلنا ده ديستال فوق، فلو حسبتها هتلاقي إن ده بتاع الأبر ليفت مولرز وده عكسه بتاع الأبر رايت مولرز. و P5 P6 اسمه في class 5 restorations in all key. ده مثال لحالة فيها كلاس 5 restoration. قبل ما ابدا عملت مانجمنت للسوفت تيشوز ان انا حطيت تeflon، وهنتكلم لاحقا عن التeflon نابكن ومميزاتها وليه بستخدمها. هنا حط ال P4 claim، زي ما انت شايف ال P4 claim عمل more retraction للجنجفال تيشوز. بقى عندي المارجن بتاع البريبريشن او المارجن بتاع الكيريز باين قدامي في الفيلد بتاعي. هنا نفس الكلام هنا بنبص على السنة من الناحية اللينجوال. هنا after preparation. إذا لو أنت هتبدأ تشتري كلامبات تمام، فأنت ممكن تشتري كلام للانتيريور تيث، تشتري كلام باكستاني رخيص 30 جنيه ولا حاجة، تشتري 2 claims for premolars. لأن أنت في حالات الانتيريور isolation بتحتاج تحط كلامب أو ريتينر على الرايت والليفت premolars، فتشتري 2 claims for premolars، تشتري winged clamp for molars تستخدمه في حالات الاندودونيك تريتمنت، وتشتري باكستاني عادي. في الحالات زي ما قلنا لو انت شغال على الديستال سيرفيس بتاعت السنه اللي جنب الانكر تول او الديستال سيرفيس بتاع الانكر تول هتحتاج وينجلس كليم، ممكن تختار نمبر 26 كليم، ممكن تشتري باكستاني عادي. في حالات انت محتاج تعمل جنجفال تيشو ريتراكشن في مولر تول ونستخدم W8A من KSK. وفي حالات انت عندك كلاس 5 restoration ممكن تكون عندك ال P4 hygienic claim. بلاش تشتري دول باكستاني لانهم بيكون الجوده بتاعتهم سيئه في الكلامس الباكستاني.